الموضوع السابع بالنسبة للصف الثالث المتوسط اسم الفاعل. اسم الفاعل واحد من المشتقات، هو اسم مشتق، أي يشتق من الفعل للدلالة على من قام بالفعل. إذن اسم الفاعل تعريفه اسم مشتق للدلالة على من قام بالفعل. اشتقاق اسم الفاعل قد يكون من فعل ثلاثي وقد يكون من فعل أكثر من ثلاثي، رباعي، خماسي. كيفية اشتقاقه إذا كان الفعل ثلاثي: اسم الفاعل من الفعل الثلاثي يشتق على وزن فاعل. أعيد: اسم الفاعل إذا كان من فعل ثلاثي يشتق على وزن فاعل، مثل الفعل كتب. كتب فعل ثلاثي، فنقول كتب كاتب على وزن فاعل. كتب كاتب على وزن فاعل للدلالة على من قام بالفعل. للدلالة على من قام بالكتابة نقول كاتب. ونفس الحالة قرأ قارئ، من قام بالقراءة. سمع سامع، فهم فاهم، قال قائل، قضى قاض. واضحة؟ إذا كان الفعل ثلاثي إذن يشتق على وزن فاعل. أما اشتقاقه إذا كان الفعل أكثر من ثلاثي، قد يكون الفعل رباعي، خماسي، سداسي. كيفية اشتقاقه: مثل الفعل استخرج، هذا الفعل سداسي، فعل سداسي. الماضي يحول إلى صيغة المضارع، نقول استخرج يستخرج، استخرج يستخرج. نقلب هذه الياء المضارعة إلى ميم مضمومة وكسر ما قبل الآخر، فيصبح المشتق استخرج يستخرج مستخرج، ميم مضمومة وكسر ما قبل الآخر للدلالة على من قام بالفعل. للدلالة على من قام بالاستخراج نقول المستخرج. ونفس الحالة الفعل انتصر، نقول انتصر ينتصر منتصر، من قام بالانتصار. الفعل الماضي يحول إلى المضارع ونقلب الياء ميم مضمومة وكسر ما قبل الآخر، انتصر ينتصر منتصر. نأتي إلى نقطة مهمة وهي عمل اسم الفاعل. اسم الفاعل يعمل عمل فعله الذي اشتق منه، فإذا كان فعل لازم يرفع فاعل، وإذا كان فعل متعد ينصب مفعولا به. حالتان لاسم الفاعل: قد يكون محلى بأل أو مجرد من أل والإضافة. النقطة الأولى أو الحالة الأولى إذا كان محلى بأل. إذا كان محلى بأل يعمل اسم الفاعل بدون قيد أو شرط. عندما نراه محلى بأل إذن هذا اسم الفاعل عامل، مباشرة نقول عامل، والسبب لأنه محلى بأل. المثال: الله الواهب الرزق. الله الواهب الرزق، اسم الفاعل في هذه الجملة الواهب، وهب واهب، جاء محلى بأل، جاء محلى بأل، إذن يعمل بدون قيد أو شرط. إعراب هذه الجملة: الله لفظ الجلالة في بداية الجملة، فنقول لفظ الجلالة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة. الواهب، الواهب التي في الأصل هي اسم فاعل، فنقول الواهب الله مبتدأ والواهب خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. الرزق، ننتبه إلى كلمة الرزق. إعراب كلمة الرزق: عليها فتحة علامة نصب، نقول الرزق مفعول به لاسم الفاعل. الرزق مفعول به لاسم الفاعل منصوب وعلامة نصبه الفتحة. المثال الثاني: السامع النصيحة أخوك. السامع النصيحة أخوك، اسم الفاعل في هذه الجملة السامع، جاء محلى بأل، إذن عمل. وسبب العمل لأنه محلى بأل، لأنه محلى بأل. إعراب هذه الجملة نقول السامع مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة. النصيحة فتحة علامة نصب.
النصيحة مفعول به لاسم الفاعل منصوب وعلامة نصبه الفتحة، وأخوك خبر مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف، والكاف مضاف إليه. إذن النقطة الأولى اسم الفاعل إذا كان محلى بأل يعمل بدون قيد أو شرط. النقطة الثانية إذا كان اسم الفاعل مجرد من ال والإضافة غير محلى بأل ولم يضاف إلى كلمة أخرى يعمل لكن بشرطين. الشرط الأول أن يكون نكرة منونة دال على الحال والاستقبال، والشرط الثاني أن يكون مسبوق باستفهام أو نفي خبر صفة حال منادى. سوف نأتي إليها تباعا هذه النقاط. أليف إذا كان اسم الفاعل مسبوق باستفهام. المثال: أحاصد الفلاح زرعه، جملة استفهامية من أداة الاستفهام الهمزة ومن خلال علامة الاستفهام. أين اسم الفاعل؟ حصد حاصد، هذا اسم الفاعل. حصد حاصد من قام بالحصاد، حاصد على وزن فاعل من قام بالحصاد. جاء مسبوقا باستفهام. كيفية إعراب الجملة؟ نقول الهمزة للاستفهام بعد الاسم بعد الاستفهام والنفي اسم الفاعل يعرب مبتدأ، دائما يعرب مبتدأ. نقول حاصد مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة. الفلاح فاعل لاسم الفاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة وقد سد مسد الخبر. وزرعه مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة وهو مضاف والهاء مضاف إليه. مثال ثاني: أناظم أخوك شعرا، ناظم هذا اسم الفاعل، ناظم على وزن فاعل، جاء مسبوق باستفهام من خلال الهمزة أداة الاستفهام، ومن خلال أيضا ميزناها من خلال علامة الاستفهام. قلنا الهمزة للاستفهام، الاسم بعد الاستفهام يعرب مبتدأ. ناظم مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. أخوك فاعل لاسم الفاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمسة وقد سد مسد الخبر وهو مضاف، والكاف مضاف إليه. شعرا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. هذه أليف. باء إذا كان اسم الفاعل مسبوق بنفي نفس الإعراب السابق نقول أيضا سد مسد الخبر. المثال: ما خائن شريف وطنه، جملة منفية من خلال أداة النفي ما. أين اسم الفاعل؟ اسم الفاعل خائن، خائن على وزن فاعل مسبوق باستفهام، وخائن على وزن فاعل. إعراب الجملة بعد الاستفهام والنفي يعرب مبتدأ. نقول ما أداة نفي، خائن مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة، شريف نفس الإعراب السابق، فاعل لاسم الفاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة وقد سد مسد الخبر. وطنه مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة وهو مضاف والهاء مضاف إليه. ونفس الحالة المثال الثاني: ما طالب العراق الحرب، ما أداة نفي، وطالب التي هي اسم فاعل، طالب مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة، والعراق فاعل لاسم الفاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة وقد سد مسد الخبر، والحرب مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتح. جيم موقع اسم الفاعل في الجملة خبر: خالد قارئ القرآن، أين اسم الفاعل؟ قارئ. موقع اسم الفاعل في الجملة خبر، مباشرة نقول خبر خالد مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة، وقارئ التي هي في الأصل اسم فاعل، قارئ نقول خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهر على آخره. والقرآن، انتبه إلى كلمة القرآن، نقول
مفعول به لاسم الفاعل، عليها فتحة علامة نصب، مفعول به لاسم الفاعل منصوب وعلامة نصبه الفتحة. ونفس الحالة المثال الثاني: أخوك فاهم درسه. فهم فاهم، هذا اسم الفاعل على وزن فاعل، جاء موقعه في الجملة خبر مباشرة. نقول أخوك مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف والكاف مضاف إليه. فاهم مباشرة نقول خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. ودرسه مفعول به لاسم الفاعل منصوب وعلامة نصبه الفتحة وهو مضاف والهاء مضاف إليه. دال موقع اسم الفاعل في الجملة صفة: أعجبت بصديق راجح عقله. رجح راجح، موقع اسم الفاعل في الجملة صفة. راجح موقع اسم الفاعل في الجملة صفة. أعجبت فعل وفاعل، بصديق جار ومجرور، راجح اللي هي في الأصل اسم فاعل، راجح نقول صفة مجرورة لأن الصفة تتبع الصفة تتبع الموصوف، الصفة تتبع الموصوف، فنقول راجح صفة مجرورة بالكسرة الظاهرة على آخرها. وعقله فاعل لاسم الفاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة وهو مضاف والهاء مضاف إليه. ونفس الحالة المثال الثاني: وثقت بصديق كاتم السر. كتم كاتم، كتم كاتم على وزن فاعل، هذا اسم الفاعل. والإعراب الجملة: وثقت فعل وفاعل، وبصديق جار ومجرور، كاتم صفة مجرورة بالكسرة، والسر مفعول به لاسم الفاعل، مفعول به لاسم الفاعل منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. ها موقع اسم الفاعل في الجملة حال، والحال دائما منصوب ودائما يكون جوابا للسؤال كيف. المثال: رجع الفريق حاملا كأس البطولة. أين اسم الفاعل؟ حمل حامل، هذا اسم الفاعل وهو حال لأنه جوابا للسؤال كيف. لو نسأل السؤال كيف رجع الفريق، نقول رجع الفريق حاملا، الحال حاملا كأس البطولة. إعراب هذه الجملة: رجع فعل ماضي مبني على الفتح، والفريق فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة، وحاملا حال منصوب وعلامة نصبه الفتحة، كأس فتحة علامة نصب، كأس نقول مفعول به لاسم الفاعل منصوب وعلامة نصبه الفتحة وهو مضاف، والبطولة مضاف إليه مجرور بالكسرة. وآخر حالة من حالات اسم الفاعل أنه يكون مسبوق بنداء موقعه في الجملة منادى، واو منادى. المثال: يا رافعا رأس الوطن وفقك الله. أين اسم الفاعل؟ رفع رافع على وزن فاعل، جاء موقعه في الجملة منادى لأن مسبوق بحرف النداء يا، فنقول الياء حرف نداء، رافعا منادى منصوب وعلامة نصبه الفتحة، رأسه فتحة علامة نصب، نقول مفعول به لاسم الفاعل منصوب وعلامة نصبه الفتحة وهو مضاف، والوطني مضاف إليه مجرور بالكسرة. وفق فعل ماضي، والكاف ضمير متصل مبني في محل نصب مفعول به، والله لفظ الجلالة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضم. لدينا ملاحظة مهمة طلاب وطالبات. الملاحظة أنه ذكرنا في أنه يجب أن يتوفر شرطان لعمل اسم الفاعل. الشرطان: الأول أن يكون نكرة منونة دال على الحال والاستقبال، والشرط الثاني أن يكون مسبوق باستفهام نفي خبر صفة حال مناد. هذين المثالين فيهما اسم فاعل، لكن أحد المثالين عمل اسم الفاعل ومثال آخر لم يعمل اسم الفاعل. نقرأ المثالين: أنا مكرم أخيك أمس، وأنا مكرم أخاك. الجملة الأولى اسم الفاعل في الجملتين مكرم،
أكرم يكرم مكرم من فعل رباعي، أكرم يكرم مكرم، اسم الفاعل في الجملتين مكرم، لكن في الجملة الأولى لم يعمل اسم الفاعل لأنه دال على الزمن الماضي. لو جاء في الامتحان سؤال ما الدلالة الزمنية للجملتين، فنقول في الجملة الأولى اسم الفاعل دال على الزمن الماضي. كيف عرفنا؟ من أمس الزمن الماضي، وأيضا اسم الفاعل لم ينون، إذن غير عامل. إذا كان غير عامل فيأتي بعده مضاف إليه، أخيك مضاف إليه. بينما في الجملة الثانية اسم الفاعل أو الدلالة الزمنية لاسم الفاعل إنه يدل على الحال والاستقبال. الجواب تقول الدلالة الزمنية في الجملة الثانية لاسم الفاعل نقول يدل على الحال والاستقبال. وأيضا عمل اسم الفاعل في هذه الجملة لأنه نصب مفعولا به، أخاك. نعرب كلمة أخيك في الجملة الأولى وأخاك في الجملة الثانية. أخيك في الجملة الأولى تعرب مضاف إليه مجرور وعلامة جره الياء لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف، والكاف مضاف إليه. بينما في الجملة الثانية عمل اسم الفاعل فنصب مفعولا به، فنقول أخاك. إعراب أخاك مفعول به لاسم الفاعل، أعيد، مفعول به لاسم الفاعل منصوب وعلامة نصبه الألف لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف، والكاف مضاف إليه، الكاف مضاف إليه.